أهلا وسهلا بمشاهدي قناة مزرعة تي في الأوفياء. سعداء بلقياكم من جديد وبرنامج لقاء خاص. التعليم العالي بالجديدة شهد خلال العشر سنوات الأخيرة تطورا ملفتا. مجموعة من المدارس والمعاهد العليا فتحت أبوابها أمام طلبة وتلاميذ المدينة والمنطقة، من بينها الكلية المتعددة التخصصات بالجديدة، للتعرف على خصوصياتها وعلى الآفاق التي تفتح أمام خريجيها. يسعدنا أن نستضيف السيد عبد العزيز شفيق، عميد الكلية المتعددة التخصصات الجديدة. سيد عبد العزيز أهلا وسهلا بك. شكرا جزيلا. مرحبا. في البداية السيد العميد، إذا أمكنك أن تعرفنا أكثر بالكلية المتعددة التخصصات وعن المسالك التي تعرفها أمام الطلبة وكذلك سنة إعدادها. في البداية اسمح لي باش نرحب بالإخوان ديال مازاغونتي تي في، واللي بطبيعة الحال هذا اللقاء اللي كتمنحوا لنا وكتعطونا فرصة باش يمكننا نعرفوا أكثر بالمؤسسة الجامعية ديالنا، جامعة شعيب الدكالي والكلية المتعددة التخصصات على الخصوص من خلال هذا الحوار هذا. فيما يتعلق بالكلية المتعددة التخصصات فهي فعلا كلية اللي تم فتح الأبواب ديالها منذ سنة 2004 على مستوى جامعة شعيب الدكالي، يعني مباشرة بعد انطلاق الإصلاح البيداغوجي اللي عرفته الجامعة المغربية بشكل عام، لأنه كان انطلق الإصلاح البيداغوجي في سنة 2003، واللي من خلاله يعني كان الدفعة ديال الكليات المتعددة التخصصات خرجت للوجود، لأنها لم تكن موجودة قبل الإصلاح البيداغوجي، واللي كان الهدف منها هو يعني خلق واحد النموذج جديد من الكليات اللي كيمكن لها تعطي واحد المجموعة من التكوينات في حقول معرفية متعددة اللي كتشمل المجال ديال العلوم الصلبة، العلوم الإنسانية، وكذلك العلوم القانونية والاقتصادية. بالنسبة للكلية المتعددة التخصصات الجديدة، ونظرا لأنه في المدينة الجديدة كانت كتوفر آنذاك كلية العلوم وكذلك كلية العلوم والأدب والعلوم الإنسانية، فانطلقت الكلية على أساس أنها يعني تستكمل الحقول المعرفية الأخرى، وبالتالي انطلقنا على مستوى الحقل المعرفي ديال الاقتصاد والتدبير، مع العلم أنه يعني منذ البداية كان الفلسفة الأساسية اللي نهجناها هي فتح تكوينات في إجازة مهنية أولا، وثم اللي كتماشى مع الاستراتيجيات القطاعية الكبرى لتنمية الاقتصاد الوطني. سنأتي على ذكر التكوين المستمر. بمطلع الموسم الجامعي الحالي انتقلتم لبناية جديدة بمواصفات حديثة. فعلا هذا يعني ثمرة ديال واحد المجهودات ديال 4 أو 5 سنوات، بحيث الاشتغال على المشروع كان انطلق منذ سنة 2009 في إطار التهيئ يعني هذه البناية هذه اللي كتواجد الآن على واحد المساحة تقريبا ديال 3 هكتارات، واللي الطاقة الاستيعابية الأولى يعني هذا الشطر الأول ديال المشروع اللي تم الإنجاز ديالو كيوفر تقريبا واحد 1600 مقعد بالنسبة للطلبة، مع العلم أنه هذا الشيء ما كيمثل إلا نصف المشروع، لأنه المشروع لما إن شاء الله غادي يتم استكماله في أفق 2016 غادي يوفر ربما واحد 2400 مقعد بالنسبة للجميع. ممتاز. فيما يخص التكوين المستمر من قبيل الإجازة المهنية وسلك الماستر بالكلية المتعددة التخصصات، الكلية منذ انطلاقها يعني حاولت باش تخلق واحد النوع من الشراكات اللي هي قوية مع أولا المحيط السوسيو اقتصادي، نظرا للتوجه كيف ما قلت سابقا اللي نهجته في إطار يعني التكوينات اللي هي هادفة، ولكن كذلك حاولت باش تنوع وتقوي العلاقات ديالها من خلال نوع من الشراكات اللي تم إبرامها مع مجموعة من الجامعات الأجنبية، وبالخصوص جامعة كليرمون-فيرون في فرنسا وجامعة مونبولييه كذلك في فرنسا وجامعة بروكسل فرانسيسكو فيرير في بلجيكا. وهاد الجامعات الثلاث يعني كانوا طيلة هاد السنوات اللي اشتغلنا معهم في إطار التكوين المستمر والتكوين كذلك الأساسي، كانوا كيمدوا المؤسسة بأخصائيين وخبراء في مجالات متعددة، والتي يعني كانت عندها واحد
يعني خبره كبيره اللي ساهمت في التكوين ديال الطلبه ديالنا. جميل. على مستوى اندماج خريجي بسوق الشغل، خصوصا اليوم اصبح يطرح سؤال: اي خريج لاي مهنه نريد اليوم؟ سؤال وجيه، لانه انا كنظن بان حاليا من بين يعني لي غران ديفي اللي كيخص الجامعه المغربيه الان تواجههم هما التحديات الكبرى التي تواجهها الجامعه المغربيه هي ملائمه يعني التكوينات مع سوق الشغل. فانا كنظن بانه الى حدود الان الحمد لله بالنسبه للكليه المتعدده التخصصات وبالنسبه للاحصائيات الاوليه اللي كنتوفروا عليها كتبين بانه تقريبا النسبه ديال 82% ديال الطلبه او خريجين ديال المؤسسه هم يعني كيوجدوا عمل داخل سوق الشغل. بالاضافه لهذا الاحصائيات اللي كنتوفروا عليها كتبين كذلك بانه تقريبا 75% ديال هاد الخريجين اللي يتم ادماجهم في سوق الشغل كيشتغلوا في القطاع الخاص، وبالتالي هذا مؤشر اللي هو قوي تيبين بانه كاين هناك واحد النوع من الملائمه ديال التكوينات مع سوق الشغل. نعم. يعتبر البحث العلمي رافع اساسي للتنميه، فهل لديكم سياسه بهذا الخصوص؟ اكيد بانه اي مؤسسه جامعيه يعني المجال ديال البحث العلمي كيبقى مجال اساسي في الوجود ديالها. فبطبيعه الحال تماشيا مع السياسه اللي كتنهجها الجامعات المغربيه بشكل عام منذ انطلاق الاصلاح البيداغوجي والاصلاح الجامعي، وكذلك على غرار ما تم العمل به داخل جامعه شعيب الدكالي، فاحنا على مستوى المؤسسه ديال الكليه المتعدده التخصصات تم اعتماد اول مختبر هذه السنتين في الاقتصاد والتدبير، واللي كيشتغل في حقول معرفيه متعدده وبالخصوص في المجال ديال اقتصاد المعرفه. نعم. والان نحن في يعني نهيئ لاعتماد كذلك واحد الخليه ديال البحث العلمي في مواكبه مع فتح المجال ديال القانون، واللي غادي تشتغل في القانون، قانون الاشغال يعني لغه زافير. سلك الدكتوراه ظل يشكل دوما طلبا ملحا من طرف طلبه المنطقه، فهل هنالك مجهودات بهذا الصدد من اجل احداثه عن قريب؟ فعلا هذا هو الملف اللي كنشتغلوا عليه يعني بخطى ثابته، مع العلم انه بطبيعه الحال الكليه ما زالت فتيه، يعني العدد ديال الاساتذه مازال يعني لم يتجاوز السقف ديال 25 استاذ. بالنسبه للحقل المعرفي ديال اللي كيتعلق بالعلوم القانونيه الان كنتوفروا تقريبا على 7 ديال الاساتذه فقط. فيعني احنا كنشتغلوا على مجموعه ديال الواجهات، ولكن الان اللي نقدروا نبشروا به الطلبه هو انه غيكون واحد التكوين في الدكتوراه انطلاقا من السنه المقبله الذي سيتم خلقه داخل كليه الاداب، ولكن في الحقل المعرفي الخاص بالاقتصاد والتدبير. وفي الافاق القريب ان شاء الله غادي نوفروا مركز الدكتوراه خاص بالقانون والتدبير على مستوى الجامعه ان شاء الله. تعرف الكليه تنظيم مجموعه من الانشطه الموازيه للدراسه، كان الطلبه هم العنوان الابرز فيها في المبادره والتنظيم. مؤخرا اعطت وكلها باحرازهم الرتبه الاولى بالاولمبياد الجامعيه المغربيه التي نظمت هنا بجديد من طرف مدرسه وطن التجاره والسير. هنا كذلك كنبغي ناكد على الدور الاساسي اللي كيمكن الطلبه يلعبوا داخل الحقل الجامعي، لانه بطبيعه الحال الركائز الثلاث ركيزه اساسيه هي الطلبه، وكنظن بان الطالب خص يبقى هو المحور الاساسي ديال جميع يعني الانشطه اللي كتقوم بها الجامعه. ففعلا يعني منذ انطلاقه المؤسسه كنا خلقنا واحد النوع من الشراكه مع الطلبه، وتم التشجيع ديالهم بحيث خلقوا مكتب ديال الطلبه وتيقوموا بتنظيم مجموعه من المظاهرات العلميه والثقافيه، وكذلك تاطير واحد المجموعه من الحقول فيما يتعلق بالفنون الى اخره. وبطبيعه الحال هذا الشيء ما كيمكن الا يعطي نتائج ايجابيه، والدليل على ذلك انهم مؤخرا يعني في الاسبوع الفارط فازوا بالمرتبه الاولى في اليونيفرسياد، وكنبغي من هذا المنبر هذا نحييهم ونزيد نشجعهم بالنسبه للمستقبل ان شاء الله. اذا نصل الى نهايه الحلقه، كلمه اخيره لمشاهدي قناه مزرقان تي في. شكرا لجميع المشاهدين، ونتمنى انه من خلال هذا اللقاء
البسيط نكونوا عرفنا اكثر بالكليه المتعدده التخصصات. وشكرا لجميع الفاعلين في الحقل الجامعي المغربي. شكرا. إذا إلى هنا مشاهدينا الكرام نأتي إلى نهاية الحلقة الثانية من برنامج لقاء خاص. سعداء بلقياكم دائما على قناتنا mazagontv.com، وإلى الملتقى بإذن الله بحلقة جديدة وموضوع جديد وضيف جديد.